اخواني اخواتي، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير من خلال هذه الاطلاله، وتكونوا بصحة جيدة انتم والوليدات ديالكم والعائلات ديالكم، وجمعه مباركه، والحمد لله على هاد امطار الخير اللي تساقطت في بعض المدن المغربيه. الحمد لله على هذه النعمة ديال الله سبحانه وتعالى. اذا اخواني اخواتي، هذه الحلقة ان شاء الله وديما جلسه مع سائق القطار، غادي نخصصها للاجابة على واحد السؤال اللي تطرح ليا pas mal de fois، بزاف ديال الخطرات، وحيت ديما تنجبدو وتنتكلم عليه في les vidéos ديالي، واللي عنده علاقة بامن وسير القطارات، يعني ب la sécurité ferroviaire، هو هذاك la lance mutuelle. ديما تنجبدو في هذا، وقال لي واحد المتتبع الكريم شرح لنا شوية هذا الشيء اللي غادي نحاول ان شاء الله نشرحه في هذه الحلقه، هو la lance mutuelle. شنو هو اخواني اخواتي la lance mutuelle؟ هو ذاك الحوار اللي تيكون ما بين رئيس القطار وسائق القطار داخل مخدع القيادة او في la cabine de conduite او وسط الماشينه ملي تيكونوا غاديين في الطريق. شنو هو هاد la lance mutuelle؟ هاد la lance mutuelle هو كل اشارة تلقاوها في الطريق تيكون ذاك رئيس القطار لو بدا خصو يقولها لسائق القطار بواحد الصوت عالي، يعني تتكون هذيك l'annonce mutuelle à haute voix، يعني اي اشارة سواء كانت ضوئية او ميكانيكية لا بد رئيس القطار ما يقولها لصاحبه اي سائق القطار. مثلا غنلقاو بولا صفراء اللي هي لافيرتيسمون، غيقول له à haute voix بصوت مرتفع افيرتيسمون، وخص ذاك سائق القطار يكون شاف ديك الاشارة ويرد على رئيس القطار ويقول له افيرتيسمون، يعني راني شفتها. علاش اخواني اخواتي مدايرين هذه القضيه؟ وبحال اللي قلت لكم حنا في المغرب عندنا جوج ديال الناس داخل سياقه، يعني داخل القاطره، غير باش renforcer، باش تنزيدوا هذيك la sécurité ديالنا، ال train ديالنا يمشي في امن وسلام. اذا l'annonce mutuelle وغادي نحاول نعطيها لكم بالطريقة اللي تنخدموا بها او ما بين مزدوجتين غادي نمثل لكم هاد القضية ديال l'annonce mutuelle. حنا bon حنا غاديين في ال train دابا، حنا غاديين bon لقينا واحد الاشارة اللي هي باش ما نقول لكمش ديما غير ضوء صفر، هي le disque fermé اللي هي بولا صفراء او بولا حمراء، واللي كنت خصصت حلقة خاصة على هاد الاشارة اللي هي le disque fermé. اذا هنا المبادرة تتكون من عند رئيس القطار، غادي منين غتبان له داك le disque fermé هذيك الاشارة غيقول له disque fermé، يقولها له بهذه الطريقة disque fermé. هذا الكلام ديال رئيس القطار. اذا هنايا في هذه الحالة تيرد عليه سائق القطار تيقول له disque fermé. انا دابا انا هو سائق القطار تنقول له disque fermé. اذا من غادي نقول له انا كسائق القطار disque fermé، يعني راني شفت ديك الاشارة وراني سمعتك قلتيها، ولكن هنا رئيس القطار il doit veiller à l'application ديال ديك الاشاره. ماشي غا غايقول لي رئيس القطار غادي يقول لي disque fermé هو باقي غادي ب la vitesse 140 ولا 100 ولا 160. اذا هنا. Tu dois annoncer le signal، يعني تتجهر بديك الاشاره، et tu dois veiller à son application، تبقى حاضي معاه واش داك سائق، هذه هي la vigilance، واش داك سائق القطار غادي ينقص من السرعة ديالو او est-ce qu'il se prépare، واش تيتهيأ باش انه غيطبق ذاك الاشاره، حيت il ne suffit pas باش نقول له disque fermé، مازال جالس تنكتب. راه حنايا من بعد المسائل اللي تيتعلمها سائق رئيس القطار هو ان à l'approche des signaux ما تنبقاش نكتب. ماشي مثلا غادي نقول له افيرتيسمون، يعني ضوء صفر، افيرتيسمون، هو غنسمع انايا سائق القطار راه قال لي افيرتيسمون، صافي افيرتيسمون ونجلس تنكتب. Non, il faut annoncer le signal et veiller à son application، يعني تنبقى حاضي مع داك سائق القطار واش راه غيطبق ولا لا. وإذا شفتو ما يطبقش تنقول له راه صاحبنا. المهم l'essentiel هو تكون ديك l'annonce، هو داك le message نوصلو باي طريقه. صاحبي راه قلنا لك لافيرتيسمون ولا راه قلنا لك disque fermé، زير معانا. كنقولها بالضحك باش تيدوز داك ال train، تيدوز زوين، لانه حنايا في la cabine de conduite ممنوع عليك التليفون، ممنوع عليك تهضر في شي حاجة من خير قطع داخله في اطار الخدمة وفي ديك la vigilance اللي خصك تكون تتحلى بها وذاك التركيز اللي تتكون تتحلى به داخل القطيره. ماشي حنايا مثلا غاديين انا وياك، انا رئيس القطار وانت سائق القطار، وغنجبدوا موضوع ديال كره القدم، سواء المنتخب ولا شي فرقه اللي تنبغيوها ولا هذا، وغنمشيو في ديك الهضره. هنا la concentration ما تتبقاش، التركيز ما تيبقاش هو هذاك. راه ملي تنكونوا غاديين في ال train مع السرعه، راه la vigilance avant tout و la sécurité avant tout. خصك تكون حذر جدا وتتكون م redoubler l'attention ديالك، يعني التركيز ديالك ديما تيكون زايد. و le signal، بحال مثلا في هاد l'annonce غادي نقول لك افيرتيسمون، يعني ضوء اصفر. En général، بصفة عامه، الضوء اصفر هو ملي تلقاو ضوء اصفر او افيرتيسمون، يعني هو اللي يعني تيعلمنا باش غن préparer يو راسنا باش غنوقفوا، ربما نلقاو واحد الاشارة اللي غتوقفنا. اذا هنايا واخا annoncer le signal، خصك تبقى حاضي مع سائق القطار، لان ربما سها، وهذا الشيء راه il peut arriver، راه تيوقع، تيقول لك افيرتيسمون، ماشي عاد قال لي افيرتيسمون نحضر نبقى نكتب. Je dois veiller à l'application وحتى ندوز داك ال signal، ديك الاشاره. تتكون l'alignement، مثلا الطريق هي باينه، تيبان لك ضوء صفر، وانت راه وقتاش قلتي له ضوء صفر؟ راه باقي لك مع شحال من مترو قلتي له ضوء اصفر او افيرتيسمون، وهو انت ما جيتي فين توصل ديك الاشارة حتى كانت تبدلات، ولات حمراء ولا ولات بوله صفراء وبوله حمراء. اذا هنا عندنا واحد l'article، واحد الفصل تيقول لك il ne faut pas se désintéresser de l'indication du signal tant que tu n'as pas franchi. ما حدك باقي ما دزتيش ديك الاشاره، راها باقا لقيتيها مثلا خضراء، غنبقى حتى ندوزها، ربما حتى تقرب لك الاشارة عاد تعطيك اشارة صفراء. وهنا تتولي عندك واحد ال comportement، واحد التعامل اخر مع ال signal. اذا اخواني اخواتي، بصفة عامة هو هاد l'annonce mutuelle ومديوره pour renforcer la sécurité ديال la circulation des trains، دايرينها باش تنطعموا، يعني انت راك قاري الاشارات وانا قاري الاشارات، وربعه العينين ماشي هما جوج عينين، وربعه الودنين ماشي هما جوج ودنين. بحال اللي تنقول لكم انا، راه سائق القطار تيخدم بعينه لانه تيشوف الاشارة وتيشوف مثلا يعني السكة واش مزيانه ولا ما مزياناش، au même temps مخدم ودنيه لانه تيسمع داك le bruit، داك الصداع ديال les moteurs de traction، ديال المحركات ديال الجر، واش normal ولا anormal، واش عاديين ولا ما عاديينش، لان تيقدر يسمع. دابا مع التجربة ال mécanicien او ال conducteur du train تيولي يعرف غير من خلال النغمة ديال بحال شي واحد عنده طوموبيل تيعرفها غير من خلال النغمة ديال الموتور واش راه la machine راها مزيانه ولا مزياناش. كذلك خدام بنيفو. نيفو علاش؟ لانه ربما يشم شي ريحه الحريق ولا شي حاجه، تكون شي عافية شعله تيشم. وخدام بيديه لانه بها باش خدام، باش تي tractionner، هي باش تي freiner، هي باش تيدير واحد le bouton de vigilance. وخدام برجليه. يعني le mécanicien او هذاك le conducteur de train خدام بجميع الحواس ديالو، وكذلك رئيس القطار. وزايدين هاد l'annonce mutuelle، اخواني اخواتي، هي هذه l'annonce mutuelle. يعني اي اشاره، اي حاجة تتبان لنا anormale في الطريق، يعني خصنا نقولوها بواحد à haute voix، تتسمى l'annonce mutuelle à haute voix. يعني ذاك الحوار تيكون بصوت عالي حتى يتمكن ذاك سائق القطار باش يسمعك وتيرد عليك. ذاك الشيء اللي قلتي له تيرد عليك. ولكن اللي اساسي واللي مهم واللي تندخلو في الدماغ ديال رئيس القطار واللي خصو يعرفها، انه il doit veiller à l'application ديال دوك le signal. ماشي غادي نقول لك ضوء حمر وصافي وغادي نزيد تنكتب في الوراق. الوراق عندهم الكتابة عندها وقتها، منين تيكون عندي واحد le stationnement ولا واحد l'arrêt عاد تنكتب، ولا منين تيكون الانسان عارف le profil، تعرف ما بين entre gare et gare ما تيكونوش الاشارات مثلا، تيكونوا متباعدين بعضياتهم. هنا تنكتب غير اللي هو اساسي. والتليفون ممنوع personnel، كاين التليفون ديال الخدمة هو اللي تنخدموا به. اخواني اخواتي، هذا بصفة عامة هي l'annonce mutuelle، وحاولت نجسدها لكم لانها هي عندها واحد الدور مهم في الامن سير القطارات، وهذه من بين الادوار المهمة اللي تيقوم بها رئيس القطار، هي l'annonce mutuelle. اخواني اخواتي، تنتمنى نكون عطيتكم فكرة على هاد l'annonce mutuelle، وتنتمنى نكون جواب شافي بالنسبة للاخوان اللي سولوني على هذه القضيه. شكرا على الانتباه ديالكم، وجمعه مباركة مرة اخرى، والى اللقاء فرصة قادمة بحول الله وقوته.